قصيدة تحت عنوان لغة الصمت. كل الكلمات في لغة صمتي، فلا تحملني ذنب سكوتي، ولا تقسو على قسوتي، ولا يفاجئك شح غيرتي. فأنا يا سيدي لست ككل السيدات، لست بقليلة كبرياء ولا هي ضعيفة قوتي، لكن حلفتك برب السماوات أن تجيب عن القليل من أسئلتي. ألست أنا من لقبتني قبل بأميرتي؟ أولست أنا من كنت في القلب ساكنة وأحرك الدم في النبضات؟ أما كان مفتاح عرشك في خزانتي؟ فكيف لسلطان أمس في قصره وصبحا يعلن عشقه للجاريات؟ تبا لك ولي، تبا لك ولي حين اختلفت عن بنات حواء. في الحب تجاوزت جنون الشعراء، هم يكتبون على الأوراق وأنا كتبتك شعرا في عمق الأعماق. خاب فيك الظن جفت الأشواق، دعني دعني وارحل أرجوك. وإذا كنت تعتقد أنني لست أنا، فأنا يا سيدي أنا هي التي بعدك اغتلت الغرام، خنقت روح الأحلام، دفنتهما في مقبرة الآلام. اكتفيت هكذا بكلماتي، ولا أكثر من هذا في قصيدتي. فربما لغة صمتي هي أبلغ من كل عباراتي. لغة الصمت.